المنتخب المغربي يهزم الكاميرون برباعية ويصل إلى نهائي بطولة الشان. فاز المنتخب الوطني المغربي للاعبين المحليين لكرة القدم مساء اليوم الأربعاء على نظيره الكاميرون ب4-0 برسم نصف نهائي بطولة إفريقيا للاعبين المحليين الكاميرون 2021. وأخرج المحليون المغاربة منظمة البطولة ب4 أهداف من توقيع كل من سفيان بوفتيني في الدقيقة 29 وسفيان الرحيمي في الدقيقتين 40 و74 ومحمد علي بعمر في الدقيقة 82 في المباراة التي أجريت على أرضية ملعب ليمبي 70 كيلومتر غرب دوالا. المهم هنا كنكون وصلنا لنهاية الفيديو ديالنا، فما تنساوش تشاركوا الفيديو على جميع مواقع التواصل، وخلينا نتلاقاو فيديو جديد ان شاء الله.